السلام عليكم شباب. وصلت وجبة بلابل كشميرية، سعر الزوج 45,000 وسعر التك 25، واللي ياخذ 5 قطع يصير التك على 20,000، يعني سعر 5 ب100,000. وانصحتهم قدامكم. لما تشوفوهم وراح اخليكم الرقم بالوصف مال الفيديو، اللي يحب يشتري.